اللهم صل لوليك وحجتك الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة التي كل الساعة وقاعدا وناصرا وعينا حتى تسكنه وتصبحا وتمتعه فيها طويلا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وآله الطيبين الطاهرين، ولعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين. أما بعد، قال موسى بن جعفر صلوات الله عليه: وجدت علم الناس في أربع: أولها أن تعرف ربك، والثانية أن تعرف ما صنع بك، والثالثة أن تعرف ما أراد منك، والرابعة أن تعرف ما يخرجك عن دينك. شوقة جملة من يوم شهادة موسى بن جعفر صلوات الله عليه. تمام محبين أهل بيت أنصار موسى بن جعفر، بالخصوص لمجلس باني إمام زمان عجل الله تعالى فرجه الشريف، ختما لا تعبية عربية درين دعاء جقين قاش في أهل بيت توسل في دعاء الفلسطين فضام المتعالسي دعاء يحنكني لا أحدا يشرني أصفوك يقاش فرور يارا فضايا غير غمي حاجة شكر في حاجة ظهور إمام زمان عجل الله تعالى فرجه الشريف. دير يلفوق خامسا هر ایک ينبو فرين عيكون ينبو حسين بن نوح ينبو عثمان بن عمرين ينبو علي بن سبرين ينبو يونس وفو تمام قال كشين ملاقات كون ذكر جالكو في يودرت بغيش شرعوني هذه دعاء إمام الزمان يعني تمناي يعني دعاء انتظاري جلين جل جالكوي يعني ما تظهور دعاء جل جالكو ظهور يوم جل جالكو ميدان يوم في ميدان هموار بيجي يعني لا رأسه جل جالكو تعجيل بني يعني لا دعاء بالرأسه خدایا میری عزتنا جلالتنا کرامت استدلنا موسى بن جعفر حق فرمانه من سبحانه کے پروردگارا وہی زمانی حجت في ظهور مشرق ويا تعجب پاک پروردگارا آمین یا اللہ. خدایا پاک پروردگارا ملت مظلوم یمن، فلسطین، شام، عراق، بحرين بدي مظلوم شيعون، سعودي عربية في شيعون، دي غريب كن مهد محبين أهل بيت ما في جرم وقتل وغارات بينهم. यमन की मजलूम शहर को बहुत मजलूम बने खुदाया की तमाम बिलखुसूस मिल्लत मजलूम यमन न फलस्तीन शाम इराक बहरीन या फतह नुसरत से स्वागत परवरदिगार आमीन या अल्लाह. खुदाया अमेरिका इसराइल आल सऊद आल खलीफा नी तो दाऊद को स्वागत परवरदिगार आमीन या अल्लाह. खुदाया स्वागत परवरदिगार नई ज़माने हज्जत दुनिया ताजिब को स्वागत परवरदिगार आमीन या अल्लाह. من تكلم ليش شر الجماعة ليش سرطان الجماعة نظهر نظر مثل ظهر يفهم بيدي مصيبة تجري فوق الدنيا والدار جري كحرف دي بينا جري أمتي بيغمبري كسر كعمل بس يسوي جودي فا جري ظهر هل بتهم من التاريخ الروايات بيجاب ده شيء في جري أمتي سي أطيع الله وأطيع الرسول والأمر كعمل بس يسوي الدارنا ظهراتي حسن وحسين في أخلاق ورجلة هل بتخبوا بنا أصحاب كل الدور دو بس آية حتى كده مسجد النزهراء يفدقي بني جواهي تابو بيجنه تاريخ الروايات ما كده زهراء المولود صلى الله عليه وسلم جاوي تابو أهلية مظلوم وانا دي حتى تنبيه أمتي عمل مريانة دي زهراء مظلوم صويا أمتي عمل مريانة دي موسى بن جعفر صلوات الله عليه أقول الثاني كيف يتبقى الله كان حالات يرفع بالنظر تعالى كل جرائم بقول آية بيع الجب وهي ما بعشوف جرائم كتير. جزاكم ربكم أجركم ربكم.